الحسنى أولئك عنها مبعثون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم ومدخل التابعين وصاحب سيد المرسلين مدينة الحيوان التي تجمع بين الدين والدنيا، بين العلم والسياسة، مرافق الحياة وفق أحكام الدين. دور كبير في توجيه الحياة والأحياء وفي بث المعنى. عبد الرحمن ينسينا بالجميع ليبقى نقشا في ذاكرة الحيوان وأهلها. لماذا؟ لأنه ساهم على امتداد قرن تقريبا في صياغة شخصيتها المعاصرة وفي بناء نهجها الفكري والمعرفي والديني والأخلاقي والتربوي أيضا، وكذلك في حياكة نسيجها الاجتماعي، ونشر الفضيلة ودعا إلى الحق ودال عن الدين. أحسب إن شاء الله أنه من الجنة. العطاء، إذا سأل سائل عن سر هذا العطاء الذي تكلم الله به سبحانه على الشيخ مؤمنا لبقائه، فنما الفسيل ومات عنه الغارس. رحمك الله يا شيخنا الجليل.